وقف. ايوه هنا وقف. هنا وقف. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين انا مش متوضي. ها؟ مش متوضي. ما وقف. ماشي ركب لي الاتوبيس بقى. اهدنا الصراط المستقيم احسن صلاة. انت وقف هنا، انا اوقف هنا. صلي. ايوه سلم. ماشي صلي. غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك